السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غير سمحوا لي تعطلت عليكم، يعني شحال هادي ما حطيت حتى شي فيديو. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد الفيديو ديال التقضيه، روتين يعني خفيف شي حاجة. المهم هاد النهار هذا ديال البازار مشيت تقضيت واحد شوية ديال الخضرة، خضرة dessert. المهم راكم عارفين النهار ديال السوق ديما تيكون شوية فيه ديال تماره وفيه هز حط. جبت غير شوية. حنا هنايا هاد البلاصة هادي تيكون البازار نهار الحد، فتقضيت يعني داكشي اللي غادي يقدي في السيمانة. بما وصل الحد عاوتاني راه غادي نمشي ان شاء الله نجيب تاني خضرة جديدة. كل منطقة واش من نهار تيكون فيه البازار. بحال حنا عندنا هنا كيكون نهار الحد، بلايص اخرى راه كيكون الاثنين ولا الثلاث ولا الاربع، يعني على مدار الاسبوع. ايوا هنايا كيف ما كتشوفوا كنغسل الخضرة ديالي. جبت شوية الخيار، شوية ديال الخيزو، الجزر يعني، التفاح، الخوخ، مطيشه، ايوا شوية شوية من الحاجة. نغسلهم كنستفهم. وشوية ديال هذا هذاك حب الملوك، الكرز. انا كنغسل وكنوريكم. كيف ما قلت لكم هنايا كل حد كيعمر عندنا البازار، فكيكون فيه يعني جميع الخضار والفواكه. واخا شي خضار يعني عندهم هنايا بالموسم، صافي غير كيفوت الموسم ديالهم ما تيبقاوش. المهم كتشوفوا حتى كتعياو، ماشي بحال المغرب. هنايا هانتوما هنايا راه غسلت، كملت الغسيل ديال ال dessert ديال الخضرة كاملة، وديك البطيخه حتى هي تشهيتها. وهنايا جبت واحد شوية ديال الورق العنب، انا حيدت ليه داك العود وغسلته، وغادي نخليه شوية يغلي، ماشي يتسلق، قولي تقريبا واحد دقيقة يغلي غير في الماء بوحدو، يعني بلا ملح بلا والو. هو دغيا دغيا يعني باقي طري. جبت غير دوك الوريقات اللي شوية صغارين، ما جبتش دوك الكبار كيشدوا الطياب. غادي نشارك معكم الضولمه، يعني المحشي ديال ورق العنب والبصل. هما كيديروا المحشي بزاف، يعني كيديروا فيه الكوسه، كيديروا فيه يعني هذه قرعه خضراء courgette، كيديروا البصله، كيديروا فلفله، كيديروا مطيشه، كيديروا الدنجال، كيديروا ورق العنب او الملفوف. فانايا اختاريت هنايا غير البصله وورق العنب. صافي خليت الورق العنب كيتسلق واحد شوية. هنايا جيت البصله كنقيها، غادي نديرها حتى هي في الماء سخون، غير طلع معها الغليه ماشي تسلق. هانتوما كتشوفوا كيف ما كنضربها بالموس بهاد الطريقة هذه، يعني ما كنخرجش تقطيع الجهة الاخرى، غير النص بحال هكايا، وكنديرها في الكاميله في الماء سخون غير طلع معها الغليه صافي، وكنطفي عليها. هنايا جبت الرز قصير اولا الرز مهرس. انا غادي ندير جوج ديال الزلايف، وانتم على حساب الاشخاص اللي عندكم. جيت للحديقه ديالي كنقطع المعدنوس، زارعه في الحديقة عندي، عرفتي على مزيناتو ريحتو والله الا غير ديال شي حريره. الريحة سبحان الله العظيم ماشي بحال اللي كاينين في السوق. صافي هنا راه جبتو غسلتو وانا كنقطعو، غنزيدو على الروز. الروز طبعا راني غسلتو، غير غسلتو ما سلقتو ما والو، غسلتو غير ما بارد. غنزيد عليه هذاك القزبر مقرض، وغادي نقرض مطيشه والبصله. القزبور طبعا ما غاديش نطيبو، غنديرو هكاك خضر، ولكن البصله ومطيشه غادي نشحرهم واحد شوية مع شوية الزيت وشوية الملحة. فهاد المحشي كيبقى اختياري، انا مرة كندير فيه اللحم مفروم ومرة كنديرو بلا لحم مفروم، يعني غير الرز ومعدنوس ومطيشه والبصله بهذه الطريقة يعني هذه. وبالنسبة للتوابل نتوما على حسب الذوق ديالكم. انا الزوج ديالي ما كيبغيش اي حاجة فيها الحرور ما كياكلهاش، ولهذا ما غاديش ندير شي حاجة حارة، ما غنديرهاش، غير مليحة. هانتوما غتشوفوا معايا كيفاش. هنايا جبت مقيله درت فيها واحد شوية الزيت، غنشحر فيها البصيله، بصله وحده، غنزيد عليها مطيشه وغادي يتقلاو يتشحروا مزيان. صافي ها هي ديك البصله اللي قطعت، ها هي تفكات، كتولي ساهله باش تتفكيها، كتفك بهذه الطريقة هذه، كتجي البنات لذيذة، يجربوها تجي زوينة يعني واحد هذا. انا زدت هنايا ديك المطيشه والبصله اللي شحرت. صافي البنات هادو هما التوابل اللي غادي نزيد عليهم. هنايا حامض ليمون واحد شوية، وهنايا درت واحد 2 معالق ديال النعناع يابس، معلقه صغيرة يعني ماشي معلقه كبيرة كنعبر بها، وواحد شوية ديال الملح، حيت الرز ملي كيطيب مازال كيتنفخ يعني كيبغي شوية ديال الملح. وهذا الدبس ديال الرمان تقريبا واحد 2 معالق كبار. كيبقى داكشي على حسب الاختيار الذوق ديالكم، نتوما كتبغيو داكشي يكون شوية حامض المالح على حسب الذوق ديالكم. صافي هنايا خلطت داكشي مزيان وغنبدا نعمر. بديت بالبصله هي الاولى. عرفتي كنهضر معكم وعيان، عييت السوق راكم عارفين الوقفة في الكوزينة، عييت. صافي هنايا كتعمروا البصله ديالكم، حاولوا ما تعمروش بزاف يعني تخليو ليه واحد المجال فين شوية تنفخ. وهنايا ساليت البصله، وهنا كنعمر داك ورق العنب. نتوما اللي بغيتو تزيدوا فلفله حتى هي تعمروها، الدنجال غير صغير. انا زدت واحد الكميله درت فيها الدجاج، واحد الكميله ما درت فيهاش الدجاج، درت فيها غير بصله وورق العنب هنايا ومطيشه الحك مع الماء، خلطتهم هما باش مرقت. صافي وغنخليهم على نار مهيله. كيف ما قلت لكم المحشي اختياري، بغيتو تزيدوا داك الخضرة الاخرى، ما بغيتوش كديروا غير هادشي داكشي اللي نتوما يعني كتاكلوه. صافي هذا هو الشكل النهائي، كيجيو لذاذين البنات، جربوهم. طبعا النار مهيله. وهنايا وصلنا لنهاية الفيديو البنات، ما تنساوناش ب les likes، واللي مازال مشتركش في القناة يشترك فيها. وبالصحه والراحة ومع السلامة.